هنتكلم النهارده عن مكونات التحويلة. احنا قدامنا دلوقتي التحويلة، هنقرب منها ونشرح كل حاجة. أول حاجة الجزء ده اسمه الإبرة، وده اسمه قضيب الجنب. احنا بما ان احنا داخلين من هنا من أول التحويلة كده، أو احنا كده داخلين من وش التحويلة، فالحتة دي اسمها سن الإبرة، بداية الإبرة من هنا. تمام. في حتة مهمة قوي برضو حابب أوضحها هنا. شايفين هنا كده في جزء تجويف اسمه شالو ديبث، موجود فوق وموجود تحت. ده طبعا عشان الابره لما بتقفل ما تبقاش بارزه عن قضيب الجنب، لا ده قضيب الجنب هي تتحضن تحت منه، بحيث لما القطر يجي يركب ما يحسش بالابره وهو داخل عليها، ما يلطش فيها من وشها من هنا. تمام. هنوضح الحته دي هنا في الابره الثانيه. دي الابره المحضنه، ده قضيب الجنب برضو. الابره المحضنه، حته التجويفه اللي بنتكلم عليها خلت الابره، احنا لو جينا نبص من هنا كده خلاص، يعني القطر وهو داخل كده ما يحسش بالابره، ما هياش بارزه فعجله القطر تخبط فيها. تمام. فاحنا كده اتكلمنا، قلنا يبقى في ابره يمين وابره شمال، ابره يمين وابره شمال، وطبعا قضيب الجنب اليمين وقضيب الجنب الشمال. هنكمل كده واحنا ماشيين. طبعا دي اسمها الكراسي، الجزء اللي الابر بتتحرك عليه ده، يعني هو وظيفته ان هو حاجه تشيل الابر. طبعا لما التحويله دي اصلا حاليا لا تعمل يعني، بس فيما بعد بتتزيت وكده بحيث تبقى ناعمه، تقبل ان الابره تروح وتيجي عليها بنعومه يعني. الجزء اللي راكب ده اسمه، اللي هو ده اسمه دراع نص. يعني مش بالضروره يكون موجود في كل التحويل. نكمل كده في التحويله واحنا ماشيين. احنا كده رايحين ناحيه اخر التحويله. في جزء عايز اوضحه. احنا لو وصلنا لحد هنا كده، احنا قلنا ان البدايه من قدام سن الابره، من هنا كده اللي هي النهايه اسمها كعب الابره. من هنا كده الحتتين دول اسمهم كعب الابره، يبقى بدايه سن الابره، النهايه كعب الابره. هنكمل في التحويله زي ما احنا كده، هنوصل للتقاطع. احنا بنسميه التمساحه، يعني كاسم دارج بنسميه التمساحه. تمام. واضح معانا الشكل اهو. في بقى على يمين وعلى شمال التمساحه في قطعه يعني اسمها عندنا المعوجه، ممكن بالانجليزي بيتقال عليها تشيك ريل، اللي هي دي في واحده منها هنا وفي واحده منها الناحيه التانيه. دي عشان بتمسك عجل القطر ان هو ما يروحش في الاتجاه الغلط ويركب التمساحه راكبه غلط. يعني لو انا عايز امشي طوالي، فانا طوالي من على السكه دي كده، فانا اللي عندي التشيك ريل اللي هنا دي او المعوجه دي هتمسك عجل القطر تخليه ماسك ناحيه اليمين، يقوم يجي عند السن بتاع التمساحه هنا ما يركبش من ناحيه الشمال، لا يفضل ناحيه اليمين. يعني بس كده، دي مكونات التحويله. طبعا بتتكرر بقى الناحيه الثانيه، التحويله بتبقى روحيه، يعني زي ما احنا شايفين الناحيه الثانيه قدام كده نفس اللي موجود اللي احنا اتكلمنا فيه متكرر الناحيه دي. تمساحه برضو اهي، وابرتين وقضبان جنب، كل حاجه نفس متكرره هنا زي هنا يعني. بس كده.